ابقى، والله العظيم ما ابقى، ما ابقى، انا ما ابقى. يما ايش بيك؟ استهدى بالرحمن. ها جنطتك، تريد تطلعين انت لو ما تريد تروحين بيت اهلك؟ حلو مصطفى، يعني انت تريد تشمر جنطتي على ما تريد تخلص من يمي، وفوقاها تريد انت تروح. مصطفى، رجلي على رجلك اليوم. اللهم طولك يا روح. والجمعة موتتني موتتني، قالت اريد اروح البيت اهلي، قلت لها هسه شوية واوديك. هسه انه قلت لها ها تريد تخلص من عندي؟ هسه انا اريد اطلع، انا راح اطلع، انت لو تروحين بيت اهلك لو تروحين وياي، اختاري. مصطفى، اريد اروح البيت اهلي اني، شبيه مخبله عاقلة؟ انا اروح وياك؟ هسه توديني البيت اهلي. امشي اوديك البيت اهلك، هسه اوديك البيت ايش اهلك. بيكم؟ يما جاي شوف جاي يسوي، جاي شوف جاي يما ما شوف. يخالف مرايتك يما. يلا هسه اوديك البيت اهلك. يما على بختك، ايش بيك؟ ها مصطفى، حلو، تريد توديني البيت اهلي على مود تخلص من يمي، على مود بالليل تجيب حبيباتك للبيت. لا مصطفى، ما اروح البيت اهلي. عمي ابقي انت بالبيت، انت ابقي، اني اريد اطلع، انا راح اطلع. عمي تهدوا بالرحمن. حتى الثاني. عمي ايش بيك؟ انت خبلتني. عمي هسه انا شو مسويت لك؟ جاوبني. يا وين يما هو؟ بطبكم الرحمن يا يما، انت والله تدرين ما سويت بقلبك لك. هو ينقر بقلبك، انا بيناتكم ضحية والله، حتى ضجت من البيت. عمي شفتي شو عافني وراح؟ اكيد عنده شيء. والله ما عنده شيء يعني. حتى ما ناقع علي، حتى ما عاد شكل، ما شلون يعوفني ويروح؟ اي ما صار لي ساعة تحكين وياه، فدوى العين. عمي يعني طبقين وياه ضدي؟ ما اطبق وياه، بس انت هم حالتك وياه تعبانة. ما انا يا عمي خلي ياخذني البيت اهلي هسه، ما اغرضه بعد. عمي لا ياخذني وياه ماما. لك بعدك تنقين، وبعدين يا صاحبات الا اني مخبل اذا احكي ويا بنيه، وانت سالة قلبي، نوب تريدين اصادق فوقك.